السلام عليكم، اهلا وسهلا. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير. كي دايرين؟ عرفتي راه غدا كنهضر معاكم مع هابطة في الدروج، ال ascenseur عامر وخفنا والله. المهم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. نبداو بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كي دايرين اختي مع البرودات؟ عرفتوا حنا عندنا الضباب، غادي طيح الشتا اصلا في الطقس قالوها. عرفتوا البنات الا لاحظتوا، سبحان الله، دائما في الميلود مع تيكونوا دوك المناكر هنا في مكناس كتكون الشتا، وحنا الميلود عندنا ما عرفتوش اثنين ولا ثلاث، المهم دايرين في ال calendrier اثنين ثلاث، وسبحان الله قالوا غادي طيح الشتا. راكم عارفين تيبقاو يجدبوا وياكلوا في. المهم خلينا بلا ما نهضروا على داك الشيء. المهم البنات، حنا واخا زعما ساكنين هنايا وتيكون داك الشيء، ولكن راه ما كنحضروش، ما كنمشيوش. اي والله يعفو عليهم. المهم البنات، راني باديه معكم الروتين من العشيه. خارجه البنات دابا، ماشي العشيه، قولوا الجوج. خارجه اسماعيل، شوفوا حوايجي انا فين منشورين، راهم شوفي كنشرهم في البالكون. اسماعيل جالس مع الدراري، غيمشي للخدمة مع 2:30. قلت له غنمشي لبيم، غنمشي البنات نتسخر. هنا بسم الله، توكلت على الله. كما قلت لكم البنات، غادي نمشي لبيم، غادي نجيب مع الحانوت اللي حدايا. ما بقاتش عنده السلعه، ما عرفتش دار faillite ولا شنو، ولات كتنقص. زعما خوا السلعة ما بقاش كيعمر، واقيلا انا على ما سمعت غادي يسد وصافي. قلت غادي نمشي البنات لبيم، ناخذ دانون، ناخذ الشكلاط، ناخذ الشكلاط vermicelle، ناخذ السميده، حيت هاد العشية هادي غادي نخرج انا وماما نمشيو لواحد الجريدة كاينه حدا عند ماري الطوموبيل، غادي نديرو ال goûter على برا. مع اليوم الاربعاء البنات ما قارينش الدراري. شوف واش كنضيما بلا صر الهبال، والله الا الهبال فيه. كما قلت لكم الدراري ما قارينش البنات اليوم الاربعاء، وقلت لها غنجيبهم بكري ان شاء الله، غير نصلي العصر ونجي ونخرجوا البنات نجلسوا في ديك الجريدة باش نرجع عاود بحالاتي في العشية باش نعشيهم وعاوتاني نعسوا. البنات اللي كيسولوني كيقولوا لي معايشه زكية كتنعسوا تتنعسي الدراري؟ الدراري 9 pile تيدخلوا لبيتهم، تيطفى عليهم الضو، وانا واسماعيل تنجلسوا مرة مرة في التليفون 9:30 الا تعطلنا. المهم 10 ما تنفوتوهاش. عرفتوا مازال ما شريت ديك اللعيبة ديال التصوير، ولكن ماشي مشكل. كما قلت لكم 10 البنات ما تنفوتوهاش وصافي. غادي ندير البنات واحد الكيكه عادية، غن partager معكم كلشي. غندير كيكة شنو فيها؟ بدانون وداك ال marbré وفوقها الشكلاط من الفوق، حيت اخر خطره درتها قلت لكم عجبات الدراري وعجبتنا حتى حنا. غندي طريفات صافي، وغادي ندي معايا شنو اخر؟ ندير قهوة دابا نصور معاكم، حيت ماما بغات دير وقلت لها لا ما تصاوبي والو، انا نجيب كلشي. وشنو اخر؟ شنو اخر؟ وقيله غندير بغرير ولا حرشه على حسب ماما، ما كتاكلش الكيكه صافي. وندي معايا الخبز وال petit pain. المهم داكشي اللي درتو غادي ن partager ه معاكم. يلا البنات نمشيو لبيم دابا ان شاء الله ونرجعوا للدار ونكمل معاكم. البنات صافي رجعت من بيم، خديت دانون والشكلاط. المهم مشيت دغيا دغيا البنات، ما صورت لكم ما والو، لان كما قلت لكم اسماعيل خدام غادي يمشي، راه مشى نيت دابا صافي. وانا طالعه البنات صونا عليا livreur، كنت البنات خديت واحد، ها يلا حليتها، واحد الكيطمه لادم، نزيد التصوير هنا، واحد الكيطمه البنات خديتها لادم من عند افنان شوب، حيت اللي كناخذ من عندها الحوايج ليا. شتي دابا حاطه داكشي ديال الوليدات الصغار وعجبوني عندها بزاف ديال الحوايج، ولكن ما زعمت، قلت زعما تناخذ ونشوف الثوب. راكم عارفين الفيديو راه ماشي هو مباشره، انا عارفه كدير زعما داكشي زويون، ولكن ديال الدراري الصغار مع انا كنبغي لهم هاد الكيطمات و تيعجبوني، وجبتهم البنات وقلت غادي ناخذ وحيده حتى نقيسها بيدي، الا عجباتني عاد غادي نعاود ن commander عندها. راه كتحطهم البنات في الفيديوهات في اللوينات. وخديت الادم هادي، هو اللي اختارها، عجباتو. ودابا ملي عجبني زعما الثوب ديالها ورطيطبه وزوينه، غادي نعاود ناخذ له عاوتاني لوينات اخرين. راه البنات دابا ولات كتدخل الحويجات ديال الوليدات الصغار، البنيتات عندها داكشي ما شاء الله فن غزال. غنخلي لكم البنات الرابط ديالها في اول تعليق مثبت، ودخلوا شوفوا الفيديو، اللي عجبتها شي حاجة راه كتحط النمرة تما ديالها وتقداو من عندها. المهم جايبه عرفتي بالخصوص حوايج البنات واعرين، عرفتي جايبه جيبات ب les vestes ديالهم، بدوك les bottes ديالهم، عندها داكشي غزال. والمهم حتى الدراري جايبه لهم الكيتمات، السبرديلات. خديت من عندها هذه، بصراحة الثوب ديالها زويون ورطيطب. هادو البنات مع ادم تيقرا في ال CP، تيقولوا لنا من الاحسن ما تلبسوا لهم زعما الجين باش كيجيهم ساهل هكا الكيتمه للطواليت، باش ينقزوا باش يجريو، تيبقاو مرتاحين à l'aise. المهم صدقات لي بصراحة زوينه. خديت له البنات النمرة 6، لانه هو راه عندي قليول، واخا تيقرا في ال CP normalement خصو يلبس النمرة 8، ولكن كيلبس 6. صافي خديت له هادي. دابا ملي عجبتني عاد غادي نتقدى زعما نزيد له هكا شي جويجات ان شاء الله. المهم نخلي لكم البنات افنان شوب الرابط ديال القناة ديالها في اول تعليق، راه عندها داكشي تبارك الله ما شاء الله، جايبه داكشي غزال بالخصوص ديال البنات، عرفتي واحد الستيلات ما دايرينش في السوق. هنايا صافي دخلت اختي للكوزينه باش غادي نصاوب الكيكه دغيا دغيا، واخا راني تعطلت مع بغيتها تبرد وانا خصني نخرج مور العصر، ولكن ماشي مشكل. المهم البنات درت 4 ديال البيضات، واحد ال sachet ديال سكر الفانيلا وقبيصه ديال الملحة غير باش كتعدل لينا داك الذوق وصافي. وغادي نزيد كاس ما عامرش ديال السكر سنيده، كاس لارب، تنطربهم مزيان ضروري في هذه المرحلة باش يجي معكم الكيك ديالكم زوين وخفيف ومهوي. كنقول لكم دائما يتطرب الكيك مزيان حتى كيرجع هكا ابيض وكيولي بحال الشكل ديال الجينواز، كيتنفخ كيتضاعف الحجم ديالو. من بعد زدت له كاس الا ربع ديال الزيت، كنزيدو شوية بشوية صافي، وتا هو كنحاول نخلطو مزيان. ومن بعد كنزيد دانون بالنكهه ديال البنان. النكهة ديال البنان البنات كتجيب الكيك غزال والله العظيم، زعما الا حسن من ال vanille، كيجي واحد الفرق في الشكل. ومن بعد غادي نزيد كاس ما عامرش، هو كاس اللارب ديال الحليب. الحليب يكون بالحرارة ديال المطبخ، ما يكونش بارد نهائيا صافي. وغادي نزيد البنات هنايا الدقيق، 3 ديال الكيسة اللي هزات ليا ديال الدقيق ممسوحين يعني ما عامرينش، وزوج خمارات حمر، 8 غرام، 8 غرام هو اللي كيجي في الكيك زوين زعما حسن من دوك 7 غرام صافي. وغادي نخلط الكيكه ديالي مزيان غير بالطرابه هكا ديال اليد. انا راه درت في الاول جوج ومن حتى دخل ليا داك الدقيق في الخليط، عاد من بعد زدت الكاس الثالث صافي. وغادي نهز شوية من الخليط حيت غادي نديرها كما قلت لكم marbrée. غادي نهز شوية من الخليط، غادي نديرو في واحد الزليفه هانتوما غادي تشوفوه، وغادي نزيد عليه واحد ال sachet ديال الكاكاو وشوية ديال الحليب باش كيخفف ليا الخليط صافي. وغادي نبقى المهم غادي ناخذ ال moule غندهنو بالزبده، نتوما غتشوفوا كلشي على عينيكم. وغادي نبقى نحط في الاخر هنا زدت معلقه د الخل، نسيت ما قلتها لكمش، الخل ضروري يا البنات في الكيكه، ضروري ومؤكد، راه هو اللي كيجيبها زوينة صافي. وغادي ندوز كما قلت لكم، انا غادي نصاوب شوية د الخليط، غندير فيه الكاكاو وغندير فيه شوية ديال الحليب صافي. وغنبقى ندير شوية د الابيض شوية د الكحل شوية د الابيض شوية ديال الكحل، وغادي ندخلها للفران طيب فاش تخرج، وعاد غادي نزوقها معاكم. دخلت الكيكه للفران ودرت هنايا حريشه. شوفوا حتى كنجي نصور ادم، حتى كنجي نصور عاد تينوضوا ولادي كيغوتوا ما عرفت شنو جاهم. كما قلت لكم درت البنات هنا حريشه، صراحة قلت غادي ندير البغرير غادي يشد ليا الوقت، نبقى جالسة كنطيب وحده مور وحده، ولادي ما تياكلوش البغرير، فقلت نصاوب هكا حريشه تاكل منها ماما وزعما ياكلوا منها هكا حتى الدراري. راه كندير لها هكا البنات باش ما كيطلعوش دوك الفقاعات، باش كتجي الحريشه شي زوينة. ايوا صافي هذا ما كان حريشه. وغادي غندي معايا البنات نشوف القريشلات دوك اللي صاوبت والبارح، ندي هكا باقي لي واقيلا شي 4 ولا شي 5 وصافي. وندير اختي قهيوه والفرماج والزيت وال confiture صافي. راكم عارفين هي جليسه في الزنقة وصافي، بنادم يديباني باش ما كان. المهم نطيب هنا الحرشه على ما توجد ليا الكيكه وانا معاكم. ها انتم البنات، ها هي الكيكه خرجتها في الفران. ماما وصلتي باكية اوريو. هي اوريو، كيعجبك اوريو؟ إيه شوفوا يا البنات ادم تعجبو. اسكتي يحيى راه كنصور يسمعوا كيضحكوا عليك. شنو هادي؟ هادي شنو هي؟ شنو بانت لك انت هادي؟ هادي بانت ليا بحال شي حاجة طبوزيه. هادي دابا شنو هادي؟ اش كنسميوها؟ شنو سميتها؟ هادي مسكوته. وعلاش كتسولني شنو هادي؟ واخا كنشوفها. هانتوما البنات كندير لها هاد التقيبات هادو غير باش تشرب ليا شوية ديك الصوص ديال الشوكولا اللي صاوبت لها. المهم البنات هانتوما راني فاش دخلتها للفران وذوبت هاد الشكلاط هذا، درتو في حمام مريم. ما عرفتش كيسميوها البنات حمام مريم، علاش زعما ما سماوش حمام زكيه، حمام لطيفه، حمام صفاء؟ ما عرفت علاش، سبحان الله العظيم. المهم ذوبتو البنات وغادي نديرو هكا من الفوق. عرفتي كتجي زوينة هاد الكيكه يا البنات فاش كتبرد كتجي يا سلام. عرفتي كتجي ديك المذاق ديال البنان مع ال vanille مع الشكلاط، والله العظيم الا غزاله. غير جربوها ما تحقروهاش. انا براسي في الاولى فاش حقرتها تدقتها عند صاحبتي سبحان الله وعجباتني. دابا هي راه كيكة عادية، هي هاد الاضافة ديال الشكلاط هي اللي كتزينها. ها نتوما خويتو عليها وغادي ندير فوقها ال vermicelle البنات، وغادي ندخلها للثلاجه باش تبرد ليا، باش ما نديهاش هكا سخونة دايبه، حيت دابا اصلا راه مازال الحال يلاه 4 وانا ما غنمشي حتى زعما تنصلي العصر صافي. ودابا غادي ندير لها ال vermicelle حيت الشكلاط تيجي معاه الشكلاط، وغندخلها للثلاجه تبرد دغيا دغيا حيت راه ما بقى لي والو. راه خصني دابا نمشي نلبس حوايجي، غنرد البنات الحليب يفيض ياكو باش غادي نديرو في الترموس، وغندير القهوة حتى هي في الترموس، وغادي ندير الزيت والفرماج وشوية ديال العسل في البواطات صافي. وغادي نمشيو وندي معايا البنات شوية ديال الخبز ديال الزرع على حسب ماما. ايوا صافي. المهم غندير البنات حريشه وكيكه واش حنا غادي نخيمو غير زعما غير هكا عشية وصافي، بغينا نتفاجاو وصافي. انا تا تبرد البنات وغادي نقطعها طريفات. دابا هادي باش زوينة كتقطعيها هكا طريفات وكتحطيها، وغنخلي منها نيت حتى الصباح غدا ان شاء الله يديو الدراري معاهم ال goûter للمدرسة، نديرو هكا طريف طريف مع شوية ديال داناب صافي. هانتوما كتجي واعرة. وني ضروري نقطع معكم طريف. شوفوا الشكل كي كيجي، كتجي واعرة والمذاق يا سلام. عرفتوا راه كتجي بنينه بنينه فنه مع داك المذاق ديال الشكلاط وداك دانون ديال البنان، صراحة يا سلام. صافي دابا غادي ندوز نعمر كلشي في البواطات وانتم معايا البنات. هنا وجدت ال goûter ديالنا اللي غادي ندي. هانتوما قطعت الطريفات ديال الكيك كيف ما كتشوفوا. هنايا الحريشه هي وجدات، عرفتوا ما شاء الله جات غزاله. هانتوما قطعت هنا راه شي 5 ديال الطريفات وخليتها البنات عاوتاني لاسماعيل. درت له جوج طريفات ديال الكيك، حطيت له السكر كويس ديالو، الشكلاط، confiture، العسل، الفرماج، الزيت، وخليت له الحليب هنا غير يجي ويسخن. شفتوا صافي. وحطيت هنايا البنات ديت قريشلات 3 ديال 4 هما اللي بقاو، ديت خبيزه صافي، وديت هنايا الحليب، القهوة، هانتوما السكر، ديت المعلقات، الموسى نهز الكيسان. هنايا درت الفرماج، درت هنايا البنات عين نوريكم الزيت البلدية، ودرت هنايا ال confiture صافي. هادشي كامل غادي نجمعو في sac واحد. ايوا اختي وغادي نمشيو للنزهه. ايوا هنايا البنات زدت عند ماما مع النهار كامل، بصراحة ما هضرتش معاها ملي اتفقنا البارح. ايوا جيت لقيتها مريضه يا البنات مدقدقه، خرجتها غير بالسيف والله العظيم الا خرجتها غير بالسيف. قلت لها يلاه يضربك الهوا، دابا درنا ال programme. قلت لها ديك الساعة كون عيطتي لي علاش ما علمتينيش؟ قالت لي ما قديتش، عيانه البنات بزاف. تنتمنى منكم الدعاء معاها بالشفاء، الله يشافيها والله يشافي جميع الامهات. المهم خرجتها هنايا وخرجتها بابا وجلسنا البنات واحد الجو غزال، درنا قهيوه والدراري كيلعبوا قدامنا. شوفوا الناس راه عرم من مورانا وحنا جينا هنا حتى القدام باش زعما ما نبقاوش ناكلو حدا الناس وداك الشيء. تا هما راه جايبين الماكلة، غير زعما بغينا نتعزلو حنا هنايا بوحديتنا. ايوا جلسنا ودوزنا واحد الجليسه غزال. بابا هنا راه جالس كيشرب القهوة. المهم جلسنا حتى اذن البنات المغرب صافي، وطلعنا للدار صلينا المغرب وداز عليا البنات اسماعيل. ايوا جينا اختي هنا بحالتنا للدار، جيت بالزربه غنوجد للدراري العشاء حيت 9 خصهم ينعسوا. وصراحة العشاء كنت غندير والله ما عقلت، مع كندير لكم مونتاج لا غد ليه شي حاجة كنت غندير في العشاء وما عقلتش وبدلت ال programme. جاتني الكراتان سهلة، درت البطاطا دغيا دغيا قطعتها طرونشات، درتها في ديك الكميله كطيب، وخديت هنايا واحد البصيله قطعتها رقيقه هكا على شكل شرائح صافي، ودرتها انا في الكاسرونه، درت معها شوية ديال الزيت ودرت لها شوية ديال الملحة وشوية ديال الابزار، وغادي نخليها تنزل غير واحد شوية. صافي من بعد ما غادي تنزل ليا عاد غادي نزيد ليها الكفتة. انا راه كنبقى واقفة حداها باش ما تحرق لياش. صافي وانا زدت عليها الكفتة. الكفتة كنشريها البنات انا بالعطريه، حيت بزاف فاش كن partager معكم هاد الكراتان كيقول لي زكية ما كتشاركيش معنا العطريه. انا اختي الكفتة راه واخا كنقي نعطرها ونبزرها ما كتجينيش بنينه بحال الجزار. هاد الجزار كنشريها من عنده بنينه غزاله. صافي الكفتة طفيت عليها مع البصله، البطاطا راه قربت تسلق غادي نحيدها. ودزت انا غنصاوب la sauce béchamel. درت معلقه كبيرة ديال الزبدة خليتها حتى دابت مزيان، ومن بعد غادي زدت عليها معلقه كبيرة ديال الدقيق ديال ال force، وخلطت مزيان حتى تلصقات ليا ديك الزبدة مع داك ال force. وزدت هنايا كاس وربع ديال الحليب، شوية ديال الملحة، شوية ديال البزار. اللي كيبغي الكوزه يحك شوية ديال الكوزه. انا مع عندي ال tension البنات في الراس ما تنقدرش عليها، ما تنديرهاش. صافي وكنبقى نحرك حتى كتعقد ليا وكتكون la sauce béchamel ديالكم واجدة. البطاطا تسلقات ليا درتها كتسقطر. وصافي دهنت ال moule ديالي بالزبده، خويت ديك البطاطا راه خليتها طابت حتى هرات مزيان، وغادي نهز ديك la sauce béchamel غادي نديرها عليها من الفوق. صافي وغادي ندير عليها فوقها الكفتة. انا اللي بغى يزيد واحد الطبقة ديال الفرماج زيدوها، اللي كيبغي ديك التعليكه. راكم عارفين اختي الفرماج غالي دابا. يلاه صافي يلاه درتو غير من الفوق وصافي، بقينا ندير لداخل والفوق الاقتصاد. صافي درت الطبقة في الاخير ديال الكفتة والبصله، وغادي نحك عليهم البنات الفرماج وغادي ندخلها للفران. كنديرها الفوق غير كنشوف داك الفرماج داب ليا وتنهبطها لتحت تحمر، حيت راه كلشي طايب يعني ما عندها لاش غادي تزيد طيب، غير كنديرها الفوق وصافي وكنهبطها لتحت. وكانت هذه هي الكراتان، وبسلام عليكم.